السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مع كورس جديد من كورسات قناتكم SMA Coding، وهيبقى كورسنا عن لغتين HTML5 و CSS3. هيبقوا مع بعضيهم في كورس واحد، مش هنفصلهم عن بعض، وهنخليهم للمبتدئين من الصفر للاحتراف بأمر الله، من الأساسيات لحد الاحتراف. وهتبقى دورة صغيرة جدا هتأهلك لسوق العمل بنسبة مليار في المية، مش بنسبة 100%. هتبقى مليار في المية مؤهل لسوق العمل. الدورة هتبقى فيها الأشياء المهمة بعيدا عن المط والحشر، وهديكوا المهارات اللي تخليك تبقى مبرمج HTML كويس و CSS كويس، وتبدأ تحترف مجال الفرونت اند ديفلوبر، أو إن أنت تبقى مطور واجهات أمامية من خلال قناتنا. هتتعلم HTML5 CSS3 وكمان جافا سكريبت بأمر الله. يا اما اعمل لك الدوره بتاعت الجافا سكريبت بالتوازي مع الدوره دي، او هننتظر شويه يعني بعد ما تنتهي الدوره دي واعمل لك الجافا سكريبت. طبعا كله يعود الى التفاعل، يعني كله يعود الى التفاعل. لو لقيت تفاعل ولقيت تجاوب بامر الله هكمل، مفيش تفاعل ومفيش تجاوب اكيد هحبط ومش هكمل معاكم يعني. ايه هي HTML؟ HTML هي هايبر تكست ماركبل لانجوج، او لغه الترميز العالية، وهي متخصصة أو تم اعتمادها رسميا بأن هي اللغة الرسمية لصفحات الويب. مرت بعدة مراحل ابتداء من HTML العادية و XHTML لحد ما وصلنا ل HTML5. وده يعني أنا هنا مش هضيع وقتك في إن أنا أقعد أتكلم في تاريخ اللغة. أنا عايزك تبقى محترف، ولو أنت مبرمج محترف وما تعرفش حاجة عن تاريخ اللغة ده مش هيفرق في شغلك في أي حاجة. طب هل HTML دي لغة برمجة؟ الإجابة لا طبعا، هي مش لغة برمجة، هي لغة لصفحات الويب فقط لا غير. طب ايه اللي يخليني بقول عليها انها مش لغه برمجه؟ هي مش لغه برمجه لانها ما فيهاش حلقات تكرار. ده زي ما انا ما اتعلمت من وانا طفل ان اي لغه ما فيهاش حلقات تكرار اذا هي مش لغه برمجه، لكن هي لغه لصفحات الويب. في الحقيقه HTML هي لغه ثابته جامده، مش هتديك شكل جمالي، هي هتعمل لك الاساسيات الموجود في صفحه الويب بتاعتك اللي انت هترفعها على الانترنت. آه، بمعنى اصح هتعمل لك شقه متمحره لونها رصاصي، لون الاسمنت. انا بديك مثال قريب عشان تفهم. طبعا عايزين نعمل شويه ديكورات، نقاشة، على نحط هنا سبوت جميل بينور، ونحط هنا مش عارف ايه، ونحط هنا ايه. هنضطر نلجأ لمهندس الديكور اللي اسمه CSS3. و CSS برضه الاخر عدت بمراحل تطور لحد ما وصلنا للنسخه الثالثه. احنا هنا هنشرح HTML5 و CSS3. يبقى اذا CSS من خلالها هنقدر نعمل الديكورات للشقه بتاعتنا، هنقدر نعمل الديكورات لصفحه الويب بتاعتنا. طيب والله شقة فيها ديكورات بس ما فيهاش لا غاز ولا كهرباء ولا مية، ما يتقعدش فيها. يبقى هنضطر نلجأ للصنايعي جافا سكريبت علشان يخلي لنا الشقة فيها حركة، أو يخلي الموقع فيه دايناميك أو فيه حركة. الجافا سكريبت هتخلي الموقع بتاعنا أو الصفحة بتاعتنا تفاعلية. وهي دي الحقيبة، أو تقدر تقول عليها الثلاث لغات الأساسية في إن أنت تتعلم الفرونت إند، او تبقى فرونت اند ديفلوبر. وطبعا والبايثون تقدر تعمل بيها فرونت اند وباك اند وما الى اخره. في طبعا PHP وفي لغات برمجه اخرى، كل ده بامر الله هعمل لك فيه دورات وباحتراف كما هي عادتنا، بشكل عملي بعيد عن الحشر وخلاص. يعني انا شفت الدوره دي بتاعت HTML في بعض القنوات الكبيره المشهوره جدا في الوطن العربي، لقيته عامل لي مش عارف كام و60 حلقه يعني. طب وليه؟ ما هي اصلا كلها على بعضيها ال HTML تخلص في 15 16 حلقة، يعني يوم ما نقول ان انت مطيت في الكلام يعني. العملية مش يعني اعلانات على اليوتيوب عشان تاخد قرشين من ورا الغلبان اللي داخل وراك يعني. والله ما بنتقد حد، بس يعني انا فعلا بلوم على القنوات العربية انها تفتقر الى المهنية بجد، عشان هي مش يعني عشان يعلمك. يعني انا بشوف ناس كتيرة جدا تخش تتعلم ويجي في النص يحبط لانه مش عارف يعمل حاجة. المهم عشان ما اطولش عليك، انت هتحتاج ايه في الدورة دي؟ هتحتاج معايا متصفح انترنت زي الجوجل كروم او الفايرفوكس او الايدج بتاع مايكروسوفت، او سفاري او نتسكيب، اي حاجة تخطر على بالك.
ممكن تشتغل بيها باستثناء طبعا الانترنت اكسبلورر، هو اصلا خلاص عفى عليه الزمن ومات كمان يعني. محتاج ايه تاني؟ محتاج محرر نصوص زي النوت باد اللي احنا كاتبينها دي قدام منك، او النوت باد بلس بلس، او الفيجوال ستوديو كود، او السبلايم. والسبلايم هنعتمده معانا هنا في الدورة دي علشان الناس يعني ايه تعرف تشتغل بيه بأمر الله. وبعد ما نخلص كلامنا هوريك ازاي تنزله وتعمل له عملية سيت. في الدورة دي بقى كما هي عادتنا، مفيش حاجة اسمها دورة خشها عمياني، مفيش حاجة اسمها فلان الفلاني العبقري العظيم بيعمل حلقات يلا اجري خش، وكل اسبوع تبقى قاعد انت ورزقك الله اعلم هو يقول لي الاسبوع اللي جاي او الاسبوع اللي بعده او ما شابه. انت لازم تبقى عندك الاندكس بتاع الدورة عشان ما تضيعش وقتك لو مش هتستفيد من الدورة، او علشان بمعنى اصح ما تتوقعش اشياء مش هتنولها من الدورة. في دورتنا طبعا هنقسم تقسيمة جديدة كده. الحلقة رقم 0 اللي هي بنتكلم فيها دي المقدمة، ثم في الحلقة رقم 1 هنتعلم التعليقات والتاج الهيد، وهنحط ايه جوه الهيد ده نفسه، والتاجات اللي جوه تاج الهيد والمسافات. في الحلقة الثانية تنسيق النصوص. في الحلقة الثالثة اللينكات أو الوصلات الخارجية والصور. في الحلقة الرابعة القوائم. في الحلقة الخامسة الجداول. في الحلقة السادسة التعامل مع ملفات الصوت. في الحلقة السابعة التعامل مع ملفات الفيديو. في الحلقة الثامنة الزراير. في الحلقة التاسعة نماذج الإدخال اللي هي الفورمز. وفي الحلقة العاشرة هناخد الميتا تاجز، وساعتها هفهمك يعني ايه ميتا تاجز دي، علشان تسهل ظهور موقعك في محركات البحث وما شابه. وساعتها هعلمك حاجات كتيرة جدا فيها حلوة. بعد كده في الحلقة ال11 هناخد ازاي نتعامل مع الألوان الكالرز. والحلقة ال12 هناخد ازاي نتعامل مع التاج سبين والتاج دايف، أو الوسم سبين والوسم دايف. بعد كده هندخل بقى ابتداء من الحلقة ال13 على دورتنا في السي اس اس للمبتدئين، وهيبقى فيها مقدمة حلوة عشان برضو نقول فيها كلام عن السي اس اس وازاي تستفيد منها لأقصى درجة. في الحلقة ال14 النصوص من خلال أنا آسف الخطوط من خلال سي اس اس. في الحلقة ال15 حدود الأشياء، ازاي تعمل بوردر يعني حدود للأشياء. الحلقة ال16 الخلفيات. الحلقة ال17 الدمج الميرجنز. الحلقة ال18 الشادوز اللي هي الظلال. الحلقة ال19 بسادو كلاسز. الحلقة ال20 بوزيشننج، ازاي نمركز او نضع الاشياء في مكان ما. الحلقة ال21 ترانسفورميشن. الحلقة ال22 الانيميشنز. الحلقة ال23 النافيجيشن بار. الحلقة ال24 الفليكس بوكس. والحلقة ال25 والاخيرة الايكونز. وبأكد لك ان انت هتخرج من الدورة دي مؤهل لسوق العمل بنسبة 100%، لان انت ممكن ما تتعلمش اي لغه برمجه زي السي شارب او روبي انا اسف، او بايثون او سي او سي بلس بلس، ولكن ممكن تتعلم ال HTML وال CSS والجافا سكريبت وتلقى لنفسك مجال عمل وانت قاعد في البيت. يعني تروح تقدم في السنترال اللي عندنا، احنا في مصر، انا بتكلم عن مصر، وتتعاقد معاهم وتشتغل، او تشتغل مع اي شركه وانت قاعد في بيتك. مفيش اي حد في العالم هيستغنى عن ال HTML وال CSS والجافا سكريبت، لكن ممكن يستغنى عن البايثون والسي شارب وما الى اخره من اي حاجه تخطر على بالك. لان مش شرط الناس نعمل برامج او العاب، لكن لازم واساسي الناس هتعمل صفحات ويب لشركاتها او لمنتجاتها او ما شابه. وكمان الجميل ان انت من خلال ال HTML وال CSS والجافا سكريبت تقدر تحول الموقع بتاعك لبرنامج على الموبايل. يعني ما بقاش حكر على لغة الجافا او الكوتلين او ما شابه ان انت تتعلم، او الكي في ام دي وبايثون انت تتعلم الحاجات دي مخصوص علشان تصمم برنامج للموبايل. وممكن من خلال الثلاث لغات اللي احنا لسه قايلينهم ال HTML وال CSS والجافا سكريبت ان انت تصمم جيمز جبار محترف. وبأمر الله هعمل لكم جيمزايه محترمة جدا غير تقليدية، جرافيكال محترمة، وتقدر تحولها انت بقى لانها تبقى تصلح للعب على الموبايل او تستخدمها على الموبايل. يعني اذا من خلال الثلاث لغات دول انت مش محتاج لاي لغة برمجة اخرى علشان تشتغل على الموبايل او على الديسكتوب او على اي حاجة.
انا عايز اقول لك ان الدنيا تطورت جدا، وما بقتش قصه حكر زي زمان، على ان انت عايز تشتغل ويب اجري يلا على بيرل، عايز تشتغل موبايل يلا نروح لجافا. خلاص القصه اختلفت تماما، ودلوقتي بقى كل شيء متاح. ركز معايا بامر الله في الدوره دي، والله هتخرج محترف بامر الله. زي ما قلنا احنا محتاجين متصفح، وقلنا انواع المتصفحات، ومحتاجين محرر نصوص، وقلنا النوت باد او نوت باد بلس بلس او الفيجوال ستوديو كود او السبلايم. وفي دورتنا دي احنا هنعتمد السبلايم، ونروح نحاول نشوف هننزله ازاي. عشان ما اطولش الحلقه انا اسف، هنروح على الجوجل اهو ونكتب له سبلايم تكست، هيطلع لنا الاختيار الاولاني. انا معلم لك بالازرق اهو على داونلود، انا بحاول اختصر لك الوقت ما اضيعش وقت على الفاضي. وهنروح على هنا على داونلود وتختار اهي، تختار قدام منك اهو اللي انا لسه معلم عليه بالازرق ويندوز 64 بت، او تنزل النسخه البورتبل. البورتبل يعني تنزلها من غير ما تعمل لها سيت اب، تشغلها اوتوماتيك من غير ما تعمل لها سيت اب. هتنزلها والسيت اب ما فيهوش فن ولا ذكاء عشان ما تضيعش وقتك على الفاضي. هو عباره عن نيكست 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 الى اخره. او بامر الله هبقى اعمل لكم مجموعه حلقات كده ازاي تثبت البرامج المهمه للمبرمجين. ودمتم في رعايه الله. كنتم مع اول حلقات كورس HTML 5 CSS 3 في قناتكم SME كودين. ما تنساش السبسكرايب واللايك والشير والتفاعل، عشان انا من غيرك القناه مش هتقدر تستمر. دمتم في رعايه الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.